يقدر يكون كلشي مسجل في المستشفى. اللهم الى هذا الدوسي ديال هذه السيده فاطمه المبدي يكون تشرق تمحى، خصوصا الى البنيات تباعوا، تمت التجاره فيهم او تباعوا سواء بعلم المستشفى او بدون علم المستشفى. هذوك البنيات تم البيع ديالهم، اذا غادي يكون هذاك الدوسي تمسح وما بقاش على قيد الوجود. اذا الا ما كانتش هنا وصفاء هما بنات السيده فاطمه المبدي اللي هي السيده المسنه، اذا فينا هما بناتها؟ فينا هي حسنه والحسنيه اللي هي كتقول جايه لهم هاد حليمه الرشيدي داتهم اللي يمكن شراتهم. اذا هاد حليمه الرشيدي وهاد الفرمليه اللي سميتها العاليه اللي هي عاقله عليهم هاد السيده، هما اللي غادي يحلوا لنا اللغز ويقولوا لنا الحقيقه. السلام عليكم، تحيه لجميع المتابعين والمتابعات، الاخوان والاخوات. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده واحوالكم طيبه، وكنشكركم بزاف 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 كما العاده على التعليقات وعلى الاشتراك في القناه وعلى اللايكات. وكنشكركم اليوم، كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم بطبيعه الحال مع الفيديو اللي درت في هذه القضيه ديال هناء وصفاء، وخصوصا التفاعل ديالكم مع الشفنجه ديالتي. كنشكركم بزاف. انا درت لكم حتى انا لايك، واخا ديك الشفنجه ملي شفتها انا بانت لي بحقها ماشي حتى تما، ولكن طلعتوا لي من المعنويات. الله يجازيكم بخير، طلعتوا لي من المعنويات. وبغيت نقول واحد الحاجه، بان بالنسبه لهاد الشفنجه راه كتنفع خصوصا الناس اللي شعرهم شويه خاوي من القدام. هاد الشفنجه مع كديرها وكتضغط هكا وتتنفخ لك، تيولي لك شعرك هنا قوي. انا كنقولها اللي بغى يعود يديرها والله الا رائعه. انا راه شعري ما عندي ما نخبي عليكم، انا شعري شويه خفيف ليا، واخا شعري قوي من اللور ولكن خفيف من القدام. وهاد الشفنجه والله الا كتعتق بحال هاد الشيء، كتنفخ هكا تيبان الشعر. زعما اش غادي نقول لكم بعدا، كيضرب تيولي الانسان تيضرب على الشعر. خصني اذا دابا نسمي راسي مولات نظارات والشفنجه ياك بعدا، ولكن المشكله خفت الشفنجه شي نهارات ما نعرفش ثاني نديرها ونحصل نولي كاتبه مولات النظارات والشفنجه، وفين هي الشفنجه ما كايناش. المهم ندخل في الموضوع مباشره مع هذه القضيه ديال هناء وصفاء، وبالخصوص انا اللي كتهمني ماشي بزاف هناء وصفاء، انا كتهمني ولات هذه السيده هناء وصفاء، ولا نقولوا اكثر من هذا هذه السيده، حيت حنا هذه القضيه اللي فجرتها هي هذه السيده. لان كاين اللي تيقول لك دابا، كاين اللي تيقول دخل عندي في التعليقات ولو ماشي كثار تعليق او جوج اللي كيقول لك كذوب اش كتقولوا. واش حنا قلنا شي حاجه؟ قلنا حنا بان هناء وصفاء صافي راه بنات هذه السيده. انا هضرت من العنوان الى العنوان، الانسان اللي قرا العنوان راه غادي يلقاني هضرت في الفيديو او في القضيه راه عندها علاقه بالعنوان. ما درتش عنوان انا كاتبه في الشرق وتنهضر في الغرب، لا، راه العنوان عنده علاقه بالموضوع. ممكن كتدير واحد شويه ديال كيف تنقولوا سسبنس في العنوان ولا هذا، ولكن كنهضر في القضيه وشغله وسائل التواصل الاجتماعي، والقضيه ماشي اشاعه او يقال او يشاع، لا، راه مراه بشحمها ولحمها راه دارت معها قناه شوف تي في لقاء. وقناه شوف تي في راه ماشي شي قناه صغيره عندها 100 ابوني ولا 200، قناه راه عندها فوق من 6 المليون ديال لي زابوني. اذا راه تعتبر قناه كبيره، ماشي قناه صغيره نقولوا هذه راه غير شي قناه اللي شاريه هذا الشخص وجايبه هذا، يعني هذه القناه جايبه واحد الانسانه وشاريها ولا عاطيها فلوس وجايبه لنا خبر كاذب ولا هذا. هادشي ما يمكنش، ما كنظنش ان شوف تي في غادي دير هادشي. وحنا مادام كنهضروا في هذه القضيه راه كنعطيو الراي ديالنا، حنا ما كنقولوش حتى واحد ماشي ملزم بانا اش تنقول انا هي الراي ديالي او كنحلل بالطريقه ديالي، يعني تنشاركوا الراي، كل واحد تيدلي بالراي ديالو. انا كندلي بالراي ديالي صوت وصوره، والمتابعين كيدليو بالراي ديالهم بالتعليق كتابه. اذا هذا كيبقى رايي الشخصي. المهم انا هذاك اللايف اللي درت هاد السيده اللي كتدعي بانها الام ديال هناء وصفاء، درتو معاها عاود ثاني شوف تي في. هاد اللايف قالت فيه بزاف ديال الحاجات. ممكن قالت فيه حاجات تكررت في اللقاء ديالها الاول، ولكن قالت حاجات جديده بطبيعه الحال، حاجات ومعطيات جديده في هاد القضيه. اولا منها الممرضه اللي هضرت على الممرضه او الفرمليه اللي قالت لك كانت او فرمليات ما عرفناش ياك، ولكن هي عاقله بزاف على واحد الاسم اللي سميتها ممكن العاليه. كتقول هاد العاليه هي اللي كانت حاضره في الولاده ديالتها، عقلها على سميتها.
والحمد لله انا سمعت في اللقاء ديالها بان هذه السيده باقا على قيد الحياه، يعني ها واحد الخيط في القضيه يقدر يساعد هذه السيده ويساعد. انا ما عرفتش وانا شفت في اللي قبضه دابا القضيه ديالها انهم يساعدوها انها تعرف الحقيقه. زياده على انها قالت بان بناتها، انها قالت لك في الاول كانت جالسه بهم في الزنقه، هما بحال تولدوا مخرجاهم للزنقه. كيفاش هما المفروض خصهم يتحطوا في القرعه؟ هذه انا ما فهمتهاش. واش هذه السيده بعض المرات واش كي كنقولوا يمكن مع السن ومع هادشي اللي داز عليها كتدخل وكتخرج بعض المرات في الهضره، ما عرفتش، او لا هذه فعلا وقعت انها خرجت بالاطفال ديالها للزنقه، عاد عاودوا ردوها الممرضات، قالت ردوها. وقالت جات عندها شي سيده قالت لها تعطيني البنيات ديالك، وقالت لها لا. وهنا النقطه ثانيه مهمه رئيسيه، قالت لها لا راه بغات تجي لهم سيده حليمه الرشيدي. اذا شكون هي هاد حليمه الرشيدي؟ اذا هاد حليمه الرشيدي اللي دات اذا البنيات سواء يمكن تباعوا ليها او هذا، هي اذا هي اللي عندها حل هاد اللغز، او هي اللي عندها الحقيقه ديال هاد الشيء. واش هادوك البنيات هما فعلا اللي سمات هاد البنيات اللي فعلا اللي سماتهم امهم كتقول الحسنيه الحسنه والحسنيه هما هناء وصفاء، او لا هاد الحسنيه وحسنه والحسنيه ما عندهم حتى علاقه بهناء وصفاء؟ يعني هذوك البنيات ما عرفناش واش باقيين عايشين ولا ما عايشينش ولا. هنا اذا كل شيء كاين في السبيطار. اذا اللغز او حل اللغز هو كاين في المستشفى، في السبيطار اللي ولدت فيه السيده. كنتمنى ان شوف تيفي يديروا مع هذه السيده، راه دابا قالت ما يفيد، يعني بلا ما يبداو يديروا معاها اللايفات ويبداو يستجوبوها مسكينه ويستنزفوا الطاقه ديالها والذاكره ديالها. راه قالت كل شيء حطاتو. ملي جابت ليها السيده اللي شفتي في التصويره ديال هناء وصفاء وراتها، قالت لها شوفي راه معاهم اختهم الثالثه وكتشبه ليهم. كيفاش انت تقولي بان هناء وصفاء بناتك وشوفي اختهم هذا تشبه ليهم؟ اذا واش حتى هي بنتك؟ اذا بحال بتقولها واش زعما واش حتى هي بنتك؟ ما يمكنش هي تقولي التوميات اللي بناتها. والسيده اش قالت ليها لا راه انا الناس كيقولوا ليا. اذا واش الناس ملي شافوا هذا الشبه بينها وبين كي قلت في الفيديو اللي السابق بينها وبين هناء وصفاء كاين الشبه تتشبه لهم بزاف، واش الناس ملي شافوا هذا الشبه بينها وبين هناء وصفاء ومع حتى هي كانت تخلات على جوج بنيات توميات وممكن يكونوا ممكن في السن ديالهم او اكبر او ما عرفناش، لان حتى التاريخ فاش ولدت فيه السيده مهم. امتى ولدت؟ اش من سنه؟ لان السن ديال هناء وصفاء انا ما عرفاش واش بنات العشرينات ولا اواخر العشرينات، انا ما عرفتش تيبانوا صغارات. اذا هذاك السن حتى هو فاش ولدت السيده حتى هو مهم. اذا الا ما كانتش هناء وصفاء هما بنات هذه السيده فاطمه المبدي اللي هي السيده المسنه، اذا فينا هما بناتها؟ فينا هي حسنه والحسنيه اللي هي كتقول جايه لهم هاد حليمه الرشيدي داتهم اللي يمكن شراتهم. اذا هاد حليمه الرشيدي وهاد الفرمليه اللي سميتها العاليه اللي هي عاقله عليهم هاد السيده، هما اللي غادي يحلوا لنا اللغز ويقولوا لنا الحقيقه. ما قلتش حسنه والحسنيه هما هناء وصفاء، انا قلت غير حنا كنتمناو يكون رد منهم من المطربات من الفنانات المشهورات. هادشي اللي قلت انا تنتمناو الرد يكون منهم، اما ما قلناش بانهم اكدنا وقلنا راه هما بنات السيده. ولكن دابا مع هاد المعطيات الجديده اللي جات في اللايف اللي دارتو هاد السيده مع شوف تيفي، كاين دابا باش الناس اللي ممكن يقدروا يبغيو يساعدوها علاش يركزوا باش يفهموا القضيه اش وقع فيها، اش وقع ملي هاد السيده ولدت. وهاد السيده راه ماشي ولدت 40 عام هادي ولا 50 عام، يقدر يكون كلشي مسجل في المستشفى. اللهم الى هاد الدوسي ديال هاد السيده فاطمه المبدي يكون تشرق تمحى، خصوصا الى البنيات تباعوا تمت التجاره بهم او تباعوا سواء بعلم المستشفى او بدون علم المستشفى. هذوك البنيات تم البيع ديالهم، اذا غادي يكون هذاك الدوسي تمسح وما بقاش على قيد الوجود. في هذه الحاله هذه هي اللي تقدر هذه السيده مسكينه عمرها ما تتعرف على بناتها. داكشي باش الا الدوسي ما تلقاش، الا الدوسي وقع فيه بحال هكذا
غادي تعقد عندها، غادي تعقد هذه القضيه، غادي تولي الاصابع، المشكله الاصابع تشير الى هناء وصفاء. يقولوا مادام ما كاينش الملف وما كاينش هذا، غادي يولي الراي العام يتجه نحو هناء وصفاء، يقول لهم خصكم ديروا لا دي ان مع السيده. وما عرفناش بطبيعه الحال حتى لدابا، راه ما كاين حتى رد فعل من الفنانتين، ما كاين حتى رد من عندهم. اذا كنتمناو يكون رد فعل سواء هكا او ممكن تبان شي حاجه هكا في كي قلت في السبيطار ومستشفى اللي ولدت فيه السيده. تنتمناو لها ان شاء الله يكون خير في هذه القضيه ديالها، لان والله الا كي قلت تقطع القلب. السيده مسكينه كتبان ليا هي اصلا الدماغ ديالها مسكينه مهلوك بالمشاكل والمعاناه اللي عانتها، ومع كانت هي تسرح مسكينه الغنام وداكشي كثير اللي عاودته المعاناه اللي عانتها. ومع هذا الراجل حتى هو اللي واش كانت مزوجه به ولا شنو قال لك دار مع الكاغيت حتى ولدات البنيات، وتتقول بانه ما كانش داير مع الكاغيت ملي ولدات، عليها تخلات عليهم، عليها او بعدهم. الذاكره ديالها والعقل ديالها مسكينه في واحد الحاله يرثى لها. اذا تنتمناو لها ان شاء الله يوصلها للحقيقه ديال هاد البنيات اش وقع فيهم. يعني هاد الحسنيه، حسنه والحسنيه، واش هما فعلا هاد حسنه وحسنيه عندهم علاقه بهناء وصفاء. المهم تنكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، لان هذاك اللايف بصراحه كان فيه بزاف ما يتقال، بزاف ديال النقاط، ولكن كنظن هادو هما اهم النقاط اللي بانوا ليا. هو ان الناس اللي بغاو يساعدوا هذه السيده هو المستشفى فين ولدت، هو اللي غادي يكون فيه ان شاء الله حل اللغز او التفسير ديال هذه القضيه ديال هذه السيده. وبسلامه عليكم، والى اللقاء في فيديو جديد. باي باي.